كان تضحك انت. كاين شيطان راه بالك. قالوا كل واحد يلزم حده. هذوك الناس على القصة هذه خلاص. دايما عليا المهبل انا مساخيط الضر وانا دايرني قال ما ضحك انا ليش ما ضحك يا اخي؟